اهلا وسهلا الكبيدات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم بخير؟ اليوم جيتكم فيديو جديد، موديلات ديال الجلابه مخزنيه. اليوم البنات غادي تشوفوهم مشكيلات غزالين في الفيديو. البنات كيبانوا احسن من اللايف، ما غنطولش عليكم البنات، وغنبداو بهذا الموديل هذا اللي لابسه كيجي سامبل. هانتوما البنات تشوفوا اللوين ديالو، كيجي في البيج. هذا هو الستيل ديالو، كيجي انيق. البنات كنصور لكم في المحل القديم الفوق، شو الستيل ديالها كيفاش كتجي انيقه وغزاله البنات، وفيها جويب واحد، وكتجي من الكتيفات كيجيو طايحين، واللور البنات كتجي فيها هاد الموتيف هكا في الظهر، كيزيد يعطيها البنات واحد الاناقه. كيفاش كتجي، والثمن كيبقى 220 درهم. بالنسبه لي طاي ديالها من ال حتى لدوبل اكس ال، من الام حتى لدوبل اكس ال، والثمن 220. بالنسبه للنوع ديال الثوب هذا كيبقى كاشمير. ودابا البنات غادي نرجعوا للعنوان. العنوان البنات حي المستشفيات، زنقه سالم شرقاوي، قرب مستشفى مريض الدار البيضاء. رقم الهاتف 06 69 02 04 05. بالنسبه للون الثاني ديال هذا كيبقى في الكري. دابا غادي ندوزو ليه وارجع معكم. ودابا البنات هذا ثاني لون، ما شاء الله عرفتي البلو مارين جاني كيحمق، جا غزال البنات. شوفوا هذا البنات، هذا هو اللي قلت لكم انا في اللايف كري نوار، لا ولكن هي بلو مارين. شوفوا كيفاش كتجي خطيره في اللبسه البنات، كتجي مخزنيه، كتجي ما قصيره ما طويله. نوريها لكم في الطول، يعني بحال الاولى اللي لبست لكم في البيج، وتا هذه بحال. شوفوا كيفاش كتجي. النوع ديالها ديال الكاشمير، الثوب ديالها ديال الكاشمير. هانتوما البنات ومخدومه بالبلوسيال، كتجي بحال هكا. الجيب ديالها فيها الطريزه، الطول هو هذا. شوفوا كيفاش كتجي، وفي الظهر ديالها كتجي هاد الطريزه. والكتيبات ديالها كيجيو طايحين. ثمن البنات 220 درهم. شوفوا البنات هاد الطريزه شحال غزاله، فيها هذاك الارجونتي وفيها الدوري في نفس الوقت. ثمن البنات 220 درهم. اللي عجبها شي موديل كيف العاده تصوروا تصيفطوا لي في الواتساب على هذا الرقم 06 69 02 04 05. بالنسبه للمحل البنات حي المستشفيات، زنقه سالم شرقاوي، مورا الشركه العامه الكبيره ديال الارناك. هذاك هو المحل الاول البنات. بالنسبه للمحل الثاني حتى هو في حي المستشفيات، غير المحل الثاني البنات كاين في الطلعه ديال سبيطار موريزغو، الباب ديال الوالدات القديم اونفاس مع هذاك المحل الكبير. المحل الاول القديم راه البنات هو قريب الاسباس تركي، اللي كتعرف اسباس تركي. نعاود نكرر لكم رقم الهاتف 06 69 02 04 05. ودابا البنات غادي ندوزو الموديل واحد اخر، ارجع معكم. دابا غندوزو لهذا الموديل اللي كيجي البنات حتى هو راقي ورائع. شو انا فين معلقه جلالبي سمحوا لي. كيجي هكا بلي كارو، كيجي غزال في المارون هكا من الفوق، فيه العقيدات بالباج، كتجي كتحمق الناس واعره، وفي لي مونش ديالها هنا في الباج. هانتوما والقص ديالها كيجي صغير، وفيها الجياب. وبالنسبه للطول ديالها هانتوما كما كتشوفوا كتجي طويله. شوفوا كيفاش كتجي. وبالنسبه للجويبات كما كتشوفوا كاين فيهم هاد الطريزه، فيهم هاد الوريدات بحال هكا كيجيو.
شفتوا الشكل ديال لي بوش ديالها كيجيو هكا دايرين. بالنسبه لي طاي ديالها كاين الام ال اكس ال ودوبل اكس ال، وفيها جوج فتيحات في الجنب. بالنسبه للثمن 220 درهم. شفتوا كيفاش كيجيو. واللي عجبها الناس اي موديل كيف العاده تواصل معايا في هذا الرقم 06 69 02 04 05. ودابا الناس ندوز معكم موديل واحد اخر ارجع معكم. ما سخيتش بهذا الموديل عجبني بزاف. يلا نراجع لكم. ودابا الكبيدات غندوزو لهذا الموديل. شوفوا عاوتاني كيفاش داير. غزال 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 غزال. هذا شوفوا كيجي بحال هكا من هنا سامبل، وفيه هذا الموتيف بحال هكا. دايره فيديو فيه هذا الموتيف بحال هكا. من هنا كيجي سامبل، ومن هنا كيجي هكا فيه هاد لي كارو بالمارون، وفيه العقيدات بالنوار كيجيو سامبل. الا شفتوا هنا البنات هذا جيب كبير، عرفتي هاد الجيب هابط حتى لهنا. شفتوا كيفاش كتجي في الستيل ديالها، وفيها الهديبات من التحت. ما عرفتش واش كيبان لكم، المهم البنات راه فيها الهديبات من التحت. ها نتوما كتجي غزاله، كتجي روميه، وفيها جوج فتيحات في الجنب، ونفس الشكل اللي كيجي هكا في الصدر كيجي هكا لتحت في الرجل. شوفوا الايدين بالنسبه لي مونش ديالها. ها نتوما البنات يعني كاين واحد صغير هنا، اللون اللي كاين هنا كيكون هنا لتحت، ما تيكونش هنا الفوق. شوفوا شحال كتجي فنه البنات، كتجي غزاله. واللور هكا في الظهر ديالها كتجي سامبل، كتجي سامبل. ثمن البنات 220 درهم. بالنسبه لي طاي الام ال اكس ال ودوبل اكس ال. بالنسبه للسيدات اللي عمرهم ما تقداو الناس من الانترنت وباغا تشري وما عارفاش الطريقه، كنعطيك اختي الكونط كتفيرسي ليا وعاد كنرسل لك. ما كنديرش هكا حتى كتوصل عندك الكوموند عاد كتخلصيها، لا كنعطيك الكونط كتفيرسي ليا عاد كندير الارسال. كنرسل عبر الامانه جميع المدن، ما عدا البنات كازا اللي باقا ما كرسلش ليها دابا، باقا ما لقيتش شي حد اللي يليفري ليا هنا. بالنسبه للسيدات اللي باغا تشري عاوتاني ولكن كتفكر كتقول انا ما عنديش قدي، تقدر تجيني صغيره تقدر تجيني كبيره وغنضيع، ما كاينش الضياع مع اسماء. ما جاتش قدك كنشونجيها لك، ما كاين حتى مشكل. واخا تكوني فين ما كنتي في اي مدينه، غير انا اللي كنأكد عليه هو العبار ديال سنتيم. كتشدي سنتيم من الباط حتى من هنا حتى لهنا كتعبري ليا، وانا كنعبر لك الجلابه وكنشوف لا طاي. غير بالنسبه للمخزنيه دائما كيبقى واحد 2 سنتيم من هنا من الجلاب، ماشي بحال الجلابه ايفازي. المهم اللي ما عرفاش تواصل معايا ونصور لها هكا واحد الفيديو قصير كيفاش تعبر الجلابه وتشوف حتى هي هكاك العبار ونشوف لها الطاي ديالها. الثمن كيبغى 220. ودابا غندوزو الموضوع واحد اخر. ما تنساوش البنات اللايك اللايك اللايك. بالنسبه للسيدات كيقولوا لي اسماء شوفي حنا ما بقاش نديرو لكم اللايك، البنات داكشي على خاطركم. بغيتو ديروا لايك ديروها، يعني انا هذيك اللايك البنات فقط كتبارطاجي الفيديو وحتى نتوما كيبقى يطلع لكم، يعني هذيك اللايك انا ما زايده ليه والو، كيف كانت كيما كانتش. المهم انا كنقول لكم هكاك الا بغيتو ديروا ليا لايك يعني هذاك الفيديو كيتبارطاجا، وفي نفس الوقت هانتوما بلا ما تبقاي ديري اسماء الراجي عادي يطلع لك هذاك الفيديو. ملي كديري اللايك كل مره كيطلع لك الجديد ديالي كتعرفي. حيت واحد السيده بقات هي الحال قالت لي لا ما بقاش ندير لك اللايك لا نجي نشري عندك، ولكن اللايك ما بقاش على خاطرهم. اللي بغات ديرها من قلبها ديرها، واللي ما بغاش ديرها ما كاين حتى اشكال، بالعكس هذاك الشيء عادي. انا دابا بحال شي حاجه ولف بحال دابا هاد البيع 10 ما نقدرش انا شي نهار ما نديرش الا كسبت عليا شي حاجه وصافي والله ما بغانيش نديرها. انا هذيك اللايك عفويه كتخرج لي ولفتها بحال شي حاجه كتاكليها عزيزه لك بحال هكاك البنات. ولا الا ما قلتش لكم انا لايك في الفيديو ولا في اللايف كيجيني شي حاجه ناقصه. بغيتي ديروها البنات فضلا مرحبا، واللي بغاش ديرها ما كاين حتى اشكال. ودابا غادي ندوزو الموديل واحد اخر ارجع معكم. ودابا غندوزو لاخر موديل هو هذا اللي كيجي سامبل في النوار، فيه 3 لوينات، فيه الكري وفيه حتى الفيغ. شوفوا كيفاش كيجي. هذا كيجي سامبل بالعقيدات
كيجي بحال هكا داخلين عقيدات في الكري والبيج، وتا هو فيه لي بوش. شوفوا كيفاش كيجيو، كتجي حتى في الطول طويله. ثمن البنات 220. لي طاي الام، الال، اكس ال، دوبل اكس ال. وبالنسبه للطريزه اللي كاينه هنا في اليدين، كاينه حتى هنا في لي بوش. هانتوما كما قلت لكم بالنسبه للوينات كاين نوار وكاين الفيغ وكاين الكري ديالها. هادو هما اللوينات ديالها. الثمن كيبقى 220 درهم. وكاينت البنات هي نهايه الحلقه. ما سخيتش بكم، كنتمنى لكم بنات فرجه ممتعه. ما تنساوش التعليقات ديالكم، ودائما جام. تعالوا غادي نرجع لها ضروري نقولها لكم. يلا الناس الى اللقاء، السلام عليكم الناس.